شوف، اسبانيا طلعات رجوله. اليوم في مطار فالنسيا واحد 52 مراهق يهودي دايرين واحد الرحلة سياحية لفالنسيا، ومعاهم واحد المديرة ديالهم هي اللي جاية معاهم. فالوقت اللي وصلوا لمطار فالنسيا بداو تيغنيو واحد الاناشيد عبريه فيها واحد النوع من التحريض على العنصرية والكراهية، مثال انهم تيقولوا الموت للعرب. فهادوك الطاقم ديال الطيارة طلبوا منهم باش يسكتوا، ما بغاوش يسكتوا، وهذيك المديرة ديالهم بدات كتحرض فيهم باش يزيدوا يغوتوا ويزيدوا في الشعارات ديالهم. هنا طاقم ديال الطيارة غادي يتصلوا بالشرطة الإسبانية واللي غادي يحضروا في عين المكان وغادي يشدوا هذيك 52 مراهق وغيرجعوها كاملة لبلادها، وهذيك المديرة ديالهم غادي يعتقلوها بتهمة التحريض على العنصرية والكراهية، وغادي يقدموا بلاغ تيبينوا فيه السبب اللي خلاهم يعتقلوا هذيك المديرة. حاليا نايض الروينة في الإعلام الإسرائيلي على قبل هذيك المديرة ديالهم. إسرائيل كيحسب ليها أنها فين ما مشات غتحكمها، ولكن اليوم إسبانيا بينات على الرجولة ديالها في هذا الموقف هذا. أنا صراحة تفاجأت. Un momento. Saca a los niños para afuera. Llevar.